اللهم لك الحمد، في ظرف 48 ساعه، 48 ساعه، المغاربة الحمد لله قادين بها داخل الوطن وخارج الوطن، كما تنقولوا من طنجه للقويره. ناس ناضوا، المغاربة كاملين قدروا انهم يجمعوا المبلغ المطلوب باش نحفروا البير لدوك الناس اللي شفتوا معايا في الفيديو هذه يومين، اللي هو 6 المليون. 6 المليون قدرت انها تجمع في ظرف يومين. اللهم لك الحمد. اول حاجة بعد، الله يرحم لكم الوالدين، والله يجعلها لكم في ميزان حسنات، والله يجعلها درجات عليا في جنة الفردوس الاعلى لكل من ساهم في هذا العمل هذا، لا من بعيد ولا من قريب. الناس اللي تيقولوا تتجمعي الفلوس، لا، انا لا علاقة لي بتجمع الفلوس. اللي كتجمع الفلوس هي رئيسه الجمعيه. الفلوس كيدوزوا لل compte البنكه ديال الجمعية بالطريقة القانونيه. بالنسبة للجاليه المغربيه، بحكم انهم ما يقدروش يصيفطوا في ال compte البنكه ديال المغرب، كتعطيهم رئيسه الجمعية الاسم الكامل ديالها. انا ما كنستعمل سميتي ما حتى شي حاجه، انا ماني الا مسخرة ليكم نتوما باش نوصل صوتهم، وحتى انا بحالي بحالكم. اعوذ بالله من الرياء. فقط للتوضيح.